السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نرحب بكم في فيديو جديد. كما عودناكم كل مرة نجيب لكم الجديد تاع الاجهزة الكهرومنزليه. رانا في المحل اللي تعودتوا عليه عند الاخ ايوب اللي جاي بالضبط في الحميس. لاول مرة يحضر معايا، خليت لكم الفيديو تاع الطريق في الاخر تاع الجولة هذه، نخلي لكم تاني تشوفوا حتى الباب تاع الحانوت باش ما تتلفوش كامل في المحل. les pétrins اللي سقسيتوني عليهم مازالهم disponibles بنفس الاسعار اللي كانوا مقبل، يعني ما زادوش في السومه. دخل جديد في les plaques، دخل جديد في les fours encastrés، دخل جديد في les cuisinières. تاني قعدوا معايا حتى لاخر الفيديو تاني باش نوريلكم les congélateurs، وتاني دخلنا جديد في les machines à laver و lave-vaisselle. نتمنى تكملوا الجولة معايا حتى للاخير باش نكتشفوا كامل الجديد تاع هاد المرة. فرجه ممتعة. خويا ايوب. وعليكم السلام. واش راك؟ لاباس؟ لاباس؟ الحمد لله. جينا نشوفوا الجديد تاع هذا الشهر باذن الله. عندنا جديد ما شاء الله بقوة الشهر هذا. voilà، شوفوا اللي جبنا لكم سلعه ما شاء الله. اللي يحبوا l'encastré راهو كاين. l'encastré راهو disponible. voilà، les plaques كاينين. نضربوا لكم دوره نوري لكم يعني كامل الحاجات اللي وصيتوني عليهم. واش تبدا تورينا؟ شوفي، كي نبداو pour le moment نبداو مع ال four électrique اللي يجي كامل électrique في هذا ال rangée كامل. هذا ال rangée. هذا le rangée كامل راهو جديد هنا. كامل جديد ال four électrique. واش دخلنا في البوخناخت هذا allemand comité européen، يجي كامل électricité، فيه double plateau. les rails كامل électricité. Les rails télescopiques، فيه système nettoyage نتاع الزجاج démontable و la garantie عامين. هذا comité européen destination l'Europe هذا. صح، واش راح توري لي؟ قلت لي le rangée كامل حاجة originale. originale. هذا واش راح توري لي كامل original. في l'électrique هذا. en plus ثاني الباب تاعو يتغلق كيما البوش يتغلق. D'accord، يولي وحده بالعقل. يولي وحده. ما يتخبطش. ما يتخبطش. voilà. كاين في الويربول هذا. شوفوا la marque تاعو هذه. كاين في الويربول كامل électrique toujours، système pyrolyse. وشنو معناتها؟ pyrolyse auto-nettoyant. هذا كاين catalyseur، كاين ال pyrolyse، كاين hydroclean. هذا في système pyrolyse. par exemple تيا سبك على les côtés هنايا باش تنحي وتنيطواي نتيا، تشعليه vide نص ساعة هو ينيطواي روحه وحده. ديري 500 degrés maximum degrés تاع السخانه، هو ينيطواي. après انت تمسحي وتنحي هذا. voilà، صافي هو ينحي السبك وحده ومن بعد انت في la fin كاع تجوز عليه. جوزي شيفون. هاي صافي. واش يقولوا ال système هذا؟ pyrolyse. pyrolyse، d'accord. هذا في الويربول. هذا في الويربول. راهو disponible، ال prix تاعو 11 مليون و500. 11 مليون و500. هاوليك. عندنا في série 4 بوش، série 4 بوش هذا نتاع اسبانيا. بوش. هذا comité européen destination l'Europe، mais pas ماشي destination l'Afrique. d'accord. هذا كامل électrique ثاني، في système anti-graisse. هذا la graisse تاع الماكلة يهبط ثاني. في système nettoyage. ماشي pyrolyse بصح في système anti-graisse، système nettoyage نتاع الزجاج démontable و la garantie عامين. en plus consommation d'énergie ما يكونسوميش، A classe A énergie économie efficace، ما ياكلش électricité. هما toujours فيهم، voilà، فيهم système تاع تنحى الزجاجة facilement. هذا هاوليك شوفوا فيهم تعبزي هنايا ومن لهيه تنحي هذا تخرج الزجاجة تاعكم. Voilà، هذا قلنا البوش شحال دار؟ البوش هذا دار 12 مليون 500. 12 500. 12 500. هذا لو يوري لكم حاجات originales. ماشي original و électrique. هادو les trois. هادو ما في ثلاثة électrique. نروحو دوك ال gaz électrique. Gaz électrique. دخلنا في الكاندي original montage algérien mais produit fini نتاع الكاندي، la maison كاندي. هذا montage algérien تمونطا هنايا. Mais l'original. Original تسمى original، les pièces كامل original. Pour le moment اكزيجاو عليه ما يجيبوش سلعه من l'importation، donc الكاندي والروزير راهم يمونطيو هنا في الجزائر. D'accord، وبالنسبة للاسعار تاع هذا الشهر par rapport واش جاز؟ شوفي، كيما قلت لك مازالت السلعة تاع l'Europe comité européen زايدة غير. راهي غير تزيد. غير تزيد، mais local ان شاء الله وماهيش تزيد بال 500 راهي تزيد بالملايين. 3 ملايين كارثة. Voilà، وال produit local اللي يتمونطا هنا راهو raisonnable، ما هو يطلع ما هو ها هو يعني مستاغني في ال chiffre. ال chiffre تاعو. في ال chiffre تاعو. هذا قال لكم برك تاع l'importation لا راهي تزيد وماهيش تزيد بال 500 بالمليون، راهي بزوج ملايين وطلع. عندنا هنا la marque هذا واش قلنا؟ هذا كاندي. كاندي، d'accord. ايطاليا، gaz électrique ventilé، فيه بلاطو واحد، فيه système catalyseur auto-nettoyant كيطيبوا فيه الدجاج واللحم سبك عليه côté ما يبقاش. شوفي الشهادة تاعو منا اخت نعيمه، شوفي الشهادة تاعو هنايا، الشهادة تاعو bien finie. ال four تعرفي على الشهادة. هذا كي تشوفي الشهادة تاعو اي gaz électrique. هذا gaz électrique. En plus فيه système nettoyage ثاني. Voilà، démontable. كي نلحقوا برك لل four تاع السيد اللي نوروا له كيش يتنحى. ماشي مشكل. هذا 8 مليون 500. 8 مليون 500. كاين في الغاز غاز تاعو في l'inox. هذا غاز غاز. غاز غاز في l'inox. Toujours في الكاندي. لا لا، روزيار. روزيار. روزيار، la marque روزيار. يدير 8 مليون 500. 8 مليون 500. في الغاز électrique في ال noir روزيار toujours. هذا غاز ثاني électrique. غاز électrique هذا روزيار. هما يجوا كاع ventilés هادو. كاع ventilés، كاع فيهم ventilés وكاع فيهم la chaleur tournante. هنا نزيدو نشوفوا اللي دخلوا جدد في الاريستو. Design جدد في الغاز électrique ventilé، la Turquie، mais première في la Turquie. هذا bien fini. هذا تركي. La Turquie. D'accord. Mais la finition ما شاء الله. هادو غاز électrique. ال bloc طلياني هذيك madame، la plaque. غاز électrique. غاز électrique هذاك. في ثلاثه. ال design برك يتبدل. Design يتبدل. Voilà، اللي يحبها noir. Noir ب l'inox. Voilà، ب l'inox، يحبوا inox بزاف، كل واحد واش يحب. شوفي واش فيها الاخت نعيمه. هذا فيه double plateau. Double plateau. فيه les rails télescopiques. هادو ما باش تخرج. باش يخرج بالرايه. بالرايه. Système nettoyage نتاع الزجاج، trois vitrages، واحد، زوج، ثلاثة. فيه système refroidisseur، يبرد le four مور الطياب تاعو، يشعل refroidisseur وحده. يبردو وحده، d'accord. En plus الشهادة تاعو عريضة هذا باش تحكم البلاطو كامل. الشهادة هنايا عريضه. تحتها عريضة باش الكامل اللحم يحمر. باش la chaleur تدور كاع. تدور كامل. La garantie عامين، les boutons inox، حاجة ما شاء الله. هذا راه quantité. هذا limité. قلنا limité. ها quantité limitée هادو. صح. Trois designs هادو راهم. Voilà، كيف كيف عندهم كامل ميزات نفسها، نفس المواصفات، برك ال design يختلف. Voilà، هام نروحو هنا les plaques. اريستون هذيك خاصنا déjà. شوفوا عنده les modèles، باش برك ما نعاودوا لكمش chaque vidéo، كنا هضرنا عليهم المرة اللي فاتت. مازال le prix كيف كيف. مازال. كيف كيف، غير ولا تبدل le prix باش نعاودوا نورو لكم الجديد. هنايا نشوفوا هذه اللي فاتت la vidéo، mais ال prix تاعها تبدل شويه. هذه ال prix تاعها راهي 55. ال PCN راهي disponible، راهي disponible عندنا ثاني، quantité limitée. هذه d'accord، هذه ثاني limitée. هذه اريستون d'origine. شحال le prix تاعها؟ 5 ملايين و500. 5 ملايين و500. La fente thermocouple كامل inox. Thermocouple هاوليك. عندها هامليك ليه. شحال فيه؟ أربعة. Quatre feux هذه، quatre feux. Voilà، quatre feux. نزيدو نروحو للبوش، دخلتنا للبوش. هذه. البوش هذه فيها 5 feux. البوش هذه 5 feux. Européen هذه فيها la flamme select. Flamme select، flamme select، c'est-à-dire la chaleur تتحكمي فيها، تطلعيها par numéro، تطلعيها تهبطيها par numéro. La flamme تاعها bleue تجي زرقاء، en plus inoxydable ما تصددش. وال feu طابونه جاي sur côté كيما راكم تشوفوا. جاي وحده ها. لو كان تشوفوا، تشوفوا الشكل تاعها كامل كيفاش مخدومه، حاجة ما شاء الله. هادو كلش كل حاجة ليها garantie عامين. Bien sûr عامين. هذه le prix تاعها دير 14 مليون و500. 14 و 500. عندنا في l'inox. هذه originale. Originale بوش. بوش، رانا نحكوا على la haute gamme. و disponible ثاني في السيراميك. راهي disponible في السيراميك. D'accord، شوفوا هاوليك ال design تاعها كاش داير. واش من la marque هذه؟ بوش. صح. دخلتنا la plaque في الاريستون تاعي. هذه شحال le prix تاعها؟ ال prix تاعها 13 و 700. 13 و 700. هذه تاع اسبانيا ماشي تاع تركيا. D'accord. هذه quantité européenne. واش نزيدو نشوفو؟ موديل جديد. هذا موديل جديد في ال quatre feux. هذه في ال quatre feux. هذه ما شاء الله، الموديل هذا خدمته عندي 5 ans، حبه retour ما فيهش. هذه تاع la Turquie. Voilà. هي مخدومة ب la fente، ال bloc تاعها طلياني كيما راكم تشوفوا. Made in Italy هاي داخل. La table تاعها la fente l'inox تاعها Lexinium و la garantie عامين. ال prix تاعها 43. Le prix تاعها 43. وبال kit يسقام لك 40 le prix تاعها. كي اللي يديها مع ال kit يسقام 41. Voilà. Le prix تاع ال kit مع ال kit وكي تشريها وحدها ماشي كيف كيف، هكا باش ديروا في حساباتكم. واش نزيدو؟ Bon، كاين اللي يحبوا هادو في السيراميك، شفناهم المرة اللي فاتت ياك. شفناهم، كاين موديل مازال ما وريناهش. وشنو هو؟ شوفي، الخطرة اللي فاتت كان عندنا 5 feux اريستون l'inox، بصح ال bloc كان تاع la Turquie. D'accord. هادي دخلنا موديل جديد 5 feux بال bloc طلياني. طلياني. ال prix تاعها مازال هو هو، ما زدنا لكمش le prix، 55. كيما الطلياني كيما Parce que الخطرة اللي فاتت حطيناها 55، هذه ما حبيناش نزيدوا لها، malgré ال bloc تاعها طلياني ما حبيناش نزيدوا لها. ال prix تاعها مازال هو هو. Voilà، هذه بزاف شابه. ما تبدلش ال prix تاعها. هذه بزاف شابه في الاريستون. هذه هنايا في ال bloc طلياني. La fente، les boutons inox، فيها كلش، فيها كلش. ال four كيما ال four. Voilà اللي يحب. Même gaz électrique، هاد design عاود دخلنا حطيناه الخطة اللي فاتت. Voilà عاود دخل. عاود دخل disponible 8 ملايين و200، والغاز غاز تاعو 6 ملايين و500. هكا فيه الغاز غاز وغاز électrique. الغاز تاع غاز غاز تاعو 6 ملايين و500 راه disponible. 6 و500 هذا. Même اللي يحب ال kit مع البوش، يعني يحب يدي la plaque Bosch ولا soit في l'inox، ورينا ال four série 4، ولا في السيراميك عندنا le four série 6. عند كل حاجة عندكم le kit، voilà يمشي كيف disponible مع la plaque تاعو série 6 راه disponible، ال prix تاعو. اللي يحب يدي ال kit واش شفنا مقبله في la plaque راهو عندها ال four تاعها. ال four تاعها. هذه تمشي مع céramique. Céramique، l'inox يمشي مع l'inox. Voilà d'accord. Même ال four rosière. ال rosière هاولي. او كاين في l'électrique، كامل électrique راهو disponible، ال prix تاعو 8 مليون 500. 8 مليون 500 هذا غاز électrique؟ لا، كامل électrique. Électrique complet، d'accord. نولوا 90. Voilà اللي يحوس على. عيطونا بزاف على la plaque 90 مع le four 90. 90. La vidéo هذا رانا جبنا لكم ال four 90 مع la plaque 90. هذه اريستون 90 مخدومة la fonte، كامل inox، فيها système sécurité thermocouple، فيها كلش. ال prix تاعها 5 ملايين و500. 5 و500. Prix هايل مع ال four 90 في الكاندي. في الكاندي. Européen. هذا يجي غاز غاز pas ventilé، mais حاجة مليحه، la chaleur تاعو قوية بزاف. هذا غاز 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 ماشي ventilé. ماشي ventilé، mais ناجح ما شاء الله، وطلياني هذا qualité européen. ال prix تاعو 12 مليون 500. 12 500 هذا في الكاندي. في الكاندي، parce que علاش؟ Donc لو كان نشوفوا ال marché algérien، كاين اريستون في ال copie راهو يدير 16 17. 16 17. كاندي في l'original 12 500. صح. Prix هايل وفي les normes، même la hotte تاعو 90 كاينه وال micro-ondes تاعو. La hotte كاينه 90، d'accord، صافي كتاوي لهم كامل كاين. كامل kit assorti كاين. نزيد نوري لكم واش دخل جديد في cuisinière ومن بعد نروحوا les lave-vaisselle و machine à laver. Cuisinière كاين في الاليت هذه في الماكستور، ليكسبريس راهي ما كاش في l'inox، كاين في الاليت هذه sans ventiler، مخدومة ب émail، فيها catalyseur، système nettoyage نتاع الزجاج démontable، فيها كلش. ال prix تاعها 45. 45. 4 ملايين و500. كاينه في الماكسوال، اللي يحب حاجة moins chère عندنا في الماكسوال هذه، هاي في الماكسوال. في الماكسوال ال prix تاعها 37، 37. هذه في الماكسوال. Sans ventiler، بصح فيها la fonte، فيها catalyseur، فيها système nettoyage تاع الزجاج، فيها كلش à part ال ventilé ما فيهاش. Voilà ال ventilateur اللي ما فيهاش. هذه moins chère كامل 3 ملايين و700. Voilà هادو ماك دايما اللي يسقسي على حاجة moins chère، bien sûr قد ما تكون رخيصة ينقصوا فيها les options، هذه هي. Bien sûr. ها وليك الغطا تاعها زجاج، هاي ليك inox. شحال قلت لي؟ 3 ملايين و700. وهذه هي ال moins chère كامل. واش نشوفوا هنا؟ هادو ما نشوفوا كامل هضرنا عليهم راهم كاين disponible. وعندنا هذه دخلت جديده. ديجيتاك هذه في ال basique ماهيش ventilée. ديجيتاك. فيها catalyseur، فيها système nettoyage تاع الزجاج، مكتوبة semi-fonte ماشي حديد، مكتوبة semi-fonte كيما راكم تشوفوا. La garantie عامين، ال prix تاعها 45. هذه disponible غير في ال blanc. فيها ال blanc وال noir. ال blanc وال noir. دخلنا موديل في الاريستون cuisinière تاع copie originale، ماهيش originale. Copie originale. Mais مليحة ما شاء الله. ناجحة هذه. La garantie عامين و bien finie ثاني. خدموا ب la fonte من فوق كيما راكم تشوفوا، فوق طابونه، four يشعل en même temps، تحب تشعل en même temps، ventilé، éclairage، tourne-blanche وال briquet. En plus فيها double ventilé، double ventilé، système catalyseur auto-nettoyant، كطيب فيها الدجاج واللحم الكاليكوتي ما يبقاش، système nettoyage نتاع الدجاج démontable. هذه 90. هاي 90. هذه ال prix تاعها 8 مليون 500. 8 مليون 500. حاجة ما شاء الله و la garantie عامين toujours. هنا نروحوا machine à laver، شوفوا واش جبنا جديد ومن بعد نروحوا lave-vaisselle. La machine à laver دخلتنا على الكاندي l'original. في الكاندي هذه originale. فيها 11 كيلو. 11. فيها 1200 tours minute، فيها 11 كيلو، 1200 tours minute، A classe A3 plus énergie économie efficace، ما تاكلش électricité، ال bruit ما ديرش ال bruit، anti-froissage، ما تكرفصلقش، la garantie عامين à domicile، service après-vente يجيك حتى للدار en cas de problème. حاجة ما شاء الله qualité européenne. Le prix تاعها 7 ملايين و800. 7 ملايين و800. فيها noir. فيها noir وفيها ال gris. فيها noir وال gris، d'accord. نروحو دوك الهوفر. هادو ما هنا كنا شفناهم المرة اللي فاتت، نروحو نوريكم جديد. شوفوا هنا. هنا كاين في الهوفر هذه المانيه، دبابة هذه pour moi انا، ماشي machine à laver، حاجة ما شاء الله ناجحة ما شاء الله. Même la couleur تاعها راك تشوفي، يعني la couleur تاعها كيفاش مخدومه، شوفي la couleur كيفاش مخدومه. حاجة ما شاء الله، فيها 11 كيلو ثاني. هذه زايدة على واسمها هذه؟ هوفر. هذه هوفر. هوفر زايدة عليها، فيها 1400 tours minute، الاخرى فيها 1200 tours minute. 1200، هذه؟ هذه فيها 1400، c'est-à-dire القش تاعك presque يخرج ناشف. ناشف. La garantie عامين. même ال tambour تاعها واسع لداخل، هاوليك ال tambour تاعها. consommation d'énergie ما تكونسوميش مع الماء، و service après-vente ثاني à domicile. ال prix تاعها كيما الكاندي. كيما الكاندي. كاينه فيها ال noir ثاني. هذيك noir تاعها. هذيك ال noir نتاعها، فيها ال noir وفيها ال gris. وعنده ثاني في الارجي، اللي يحوس الارجي كاين سامسونج كاين. دخلت لنا الافلان هذه. هذه في الرايلاند. هذه رايلاند 12 كيلو le moins cher. الافلان دير 7 ملايين و700. 7 ملايين و700. هذه شحال فيها؟ فيها 12 كيلو. 12. A classe 3 plus moins 40، 10 سنين garantie. فيها 1200 tours هذه. 1200 tours. 1200 tours هذه، فيها 1400 tours. 1400. 1400، 1400، 1400 tours. Voilà، 1400 tours، 12 كيلو. دخلتنا لينوكس هذه اللي كانت مفقوده، هذه فيها كلش ثاني، 12 كيلو moins 40، 10 سنين. فيها système ال one touch. Par exemple يجي واحد كبير في السن ما يعرفش يمشي la machine à laver، يابي على ال bouton الاصفر هذا 3 secondes، يتبروغرامي روحها وحدها تبدا تمشي. D'accord. فهمتيني؟ Même la garantie عامين. فيها système antimicrobique ثاني. هاوليك. Antimicrobique، حاجة ما شاء الله. فلاين la machine à laver فراين راهي ناجحة ما شاء الله. ال prix تاعها 8 مليون 500. 8 مليون. 8 مليون 500. هذه la livraison تاعها. هذه toujours 1400 tours، 12 كيلو. تشوفوا les machines à laver، باش نفهم خوتي، les machines à laver la livraison راهي في الولايات القراب لل 16 برك. Les machines à laver. Les machines à laver. راهم في ال 16 برك، دير la livraison في الولايات اللي يعني بازا، البويره. D'accord، تيزي وزو. هذا تيزي وزو، هذا القراب برك. البعاد ماناش نخدموا la machine à laver la livraison. La livraison، d'accord، و gratuit toujours. Gratuit، gratuit. Voilà، داخله هنايا. واش عندنا في les machines الاخر lave-vaisselle؟ دخلوا جدد lave-vaisselle. Pour le moment واش كان عندنا كامل خلاص. Voilà، اللي كانوا كامل خلاص. كانوا قبل، مازالت ال جي نتاع la vapeur اللي وريناها في الخطرة اللي فاتت في la vidéo، زادت في ال prix تاعها. 3 tiroirs à la vapeur هذه، شوفوا واش فيها. فيها 3 tiroirs، هاي ليك، هاي ليك 3 tiroirs. والاخرين ماشي rabattables؟ Rabattables، rabattables، ها هو rabattable. هذه ال جي، وهذه ال جي تاع la Corée هذه، مش هذه تاع la maison mère. حاجة ما شاء الله. هذه شحال le prix؟ ال prix تاعها 23 مليون، 23. 23 مليون. هذه حطيناها 20 مليون و900 la vidéo اللي فاتت. La vidéo اللي فاتت شحال؟ 20. 20 و900. و900، شحال زادت؟ 20 و500، دوك راهي زادت قريب 2 ملايين و500. بابا. كيما كوندور راهم كاين، كاين كوندور. لايستون كاينه. البوش série 2 كاينه. Série 2 هاي. ايريس كاينه، ودخلتنا في البيكو في ال 15 couverts. 15 couverts. ودخلتنا في 13 couverts في البيضاء. شحال داروا؟ 13 couverts في البيضاء 7 ملايين و300، ال 15 couverts دير 12 مليون و 12 مليون و 800 و 800. 15 couverts فيها 43 décibels bruit، ما ديرش الحس. A classe A3 plus énergie économie efficace، ما كاينش électricité. La garantie عامين، domicile، service après-vente يجيك حتى للدار. نروحوا. Congélateur كونستور، هذا في الكبير كامل، la capacité كبيرة كامل. هذا الكبير، شوفوا يرفد. يرفد 500. هاوليك، هاو مازالوا في الكرتونه تاعو. Congélateur. كيفاش يقدروا يستعملوا فريجيدير؟ يقدروا يوتيليزيو congélateur. في ال réglage هذا ولا؟ D'accord. هذا شحال دار؟ هذا يدير 8 ملايين و800. 8 و800، شوف. ماشي معناتها تيليزيو frigidaire، c'est-à-dire يخدم خدمة الفريجيدير، ما يخدمش خدمة الفريجيدير. واش كيفاش بصح فهمني. سيلو برك، تسمى ما يديرش، ما يغلاسيش. ما يغلاسيش، شو يبرد. يبرد، ما يغلاسيش. كيما زعما يستعملوه تاع العراس ولا عفسه هكا، juste يبردوا الكازوز والاخر ما يكونجليوهش. Voilà، هذه هي تسمى باش نفهموا الناس. وفيه هاي فيه المفتاح هاي. هذا ما فيهش، ما كاش الصغير تاعو. خلاص لك الصغير. 300 و 200 يدخل. يدخل ان شاء الله. هاوليك شوفوا. هذا تاع 5 tiroirs فلونيه راهو disponible. Les tiroirs ما يطيحوش. ما يطيحوش. هذا defrost تاع يدير les glaces، هذا énième تاع. هذا يدير ال prix تاعو 6 ملايين و300. 6 ملايين و300، شوف. وكاين في البيكو راهو الداخل، نروحو دوك نشوفوا البيكو. هاوليك ال Beko، شوف Beko A classe A plus، énergie économie، efficace، ما ياكلش électricité، ال bruit 42، ما يديرش ال bruit، la garantie عامين à domicile. En plus فيه 7 tiroirs، 1 2 3 4 5. شابين بصحة، هكا يبان لك. 7 و no frost، ما يديرش des glaçons. الحاجة اللي مليحه، شغل ما تقعديش تحوسي ديك الحاجه، يبان لك من برا، voilà وين راكي. En plus les tiroirs تاعو، شوفوا، ماشي تاع اللي يطيحوا. ما شاء الله، يرفد هذا، يرفد هذا نتاع رمضان، هذا تجوزي به رمضان هذا ولا عيد كبير ولا مع الغلا نقبل، هذا من قبل نشري وخبي. شوفوا هذا هنا، شحال هذا؟ يدير 12 مليون و 800. 12 و 800. Quantité limitée. صح شبابه، هذا تاني limité، ما بقاش بزاف. Voilà، هاولي هذا اللي يحب ي profiter، ما كاش منه بزاف. هذا عامين تاني garantie، ياك؟ Voilà، هاوليك هنا، شوفوا هاملك، دخلوهم في l'incliné، هاملك. دخلت كاندي في 90 و 60، دخلت comité européen، دخلتنا في الفيترو. شوف باش نفهموهم، كل حاجة دخل ال kit، يعني عندهم ال kit complet، الماركة اللي كاين le kit complet، كي la hotte، ال cuisinière. بالنسبة للناس اللي كتبوا لي في التعليق est-ce que مازال عنده disponible les pétrins، راهم كاين. هاد les pétrins كامل هضرنا عليهم في فيديو اللي فاتت، وهضرنا عليهم في les prix، شحال كل واحد وسمتو. هذا تاني اللي سقسيتونا عليه، اللي جاي كامل الحديد، هاوليك ماي كيتشن، هذا باي كيتشن. باي كيتشن. Voilà، هاوليك مازال disponible عندك في الغوج. في الغوج ومازلنا في ال blanc. في ال blanc. وال noir. وال noir فيه. Voilà، هاوليك شحال قلنا برك، معليش نفكروهم في le prix تاعو؟ 43. هاوليك جاي كامل، جاي كامل. باذن الله ندير لكم فيه remise، وجاي سيدنا رمضان ندير لهم فيه remise. D'accord، هذا تكون فيه remise. فيه remise ان شاء الله. Voilà، شوف. ندير لهم فيه remise، ماشي مشكل. هامليك راهم كامل disponibles، اللي كنا شفناهم المرة اللي فاتت وعطينا لكم فيهم يعني التفاصيل وعطينا لكم فيهم les prix. Bien sûr، les numéros اللي راكم تشوفوا فيهم يظهروا هنايا، واتصلوا بهم يعاود يفيدكم اي حاجه. احنا كما راكم تشوفوا رانا في الطريق الرئيسي تاع الحاميز، هذه هي طريق تاع الطوموبيلات، الطريق الكبيره. هاي ليك la passerelle، دوك نزومي لكم. هاي ليك la passerelle، الناس اللي كاين arrêt تما، اللي يحب يحبط تما كي تجوم من مرويبه ولا من البومرداس، هذاك هو l'arrêt تاع la passerelle اللي حيحطكم. T'avances غير شويه، كيما قلت لكم، نخوضوا هاد الفيلا البوردو، هذه repère، هذه هي زنيقه اللي حين ندخلوا فيها، هذه هي زنيقه. Voilà، وهذا كيما راكم تشوفوا البوس اللي طلع من باب الزوار، عنده arrêt تحت في ال commissariat وعنده l'arrêt t'avances شوية la passerelle. هاي ليك la maison غايلان، هاي ليك la maison، هاي ليك t'avances، قلنا نلحقوا للفيلا هذه وندخلوا منا ونزيد نفهمكم الطريق exactement وين، ولا المحل عفوا exactement وين جاي. شوفوا هنا رانا كيما الفيلا هذه البوردو، قلنا ندخلوا هذا الطريق، هو راهو اخر محل كيما راكم تشوفوا هنا، اخر محل. قعدوا معايا. Voilà، هذا هو المحل كيما راكم تشوفوا، عنده الدخلة منا، شوف عنده الدخلة منا وعنده الدخله. Voilà، هذه هي الدخلة ال deuxième. شوفوا وين دخلنا، انا كنت نصور لكم، هاي لك الطريق الكبيرة راهي تما، الفيلا اللي دخلنا عليها قلت لكم خذوها repère منا تجو، يا ها عنده هاد الدخلة هنا ولا هاد الدخله.